ايوه. طب اذا قلنا انه هو nemesis بعد نصف يوم، نفرض انه هو nemesis مثل ما عم نتخيل، بس هو بالقطار دخل بالطرف الثاني، شلون بدك راح واجهه قتله؟ Hey, answer me. God damn it. Tyrell, do you copy? What's going on? Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her. All right, I'll meet you there. كتكوتة صغيرة تنشال بكل سهولة. I got you. I get you. ايش اللي صار؟ بدي هذا يعالجها هلا. هلا اخذ هو جابها لعند الدكتور ديلي. طب هلا مو خلص اليوم؟ يعني بعد نص يوم هو لقاها، لاني معقول ضل نص يوم لقاها كمان؟ I'm gonna get you the vaccine. You're gonna be okay. Search for I promise. ممكن انه ناخذ من عندها اسلحة. انا معي اسلحة كل اشي. بدي اروح اجيب له كان قال لي. Tyrell, where's Bard now? Gotta be the lab in the back. Stay frosty, I'm on my way. Copy. I'll go on ahead. وين؟ اتوقع من هذا الباب على تأشيره يعني. I don't got time for this. في معنا واحد هنيك وفي معنا ضيف هون. يبدو هذا شيء مهم جدا، لازم نطلع نجيبه من برا لحتى نكمل الطريق. شلون ضرب يعني؟ هذا الباب بتجينا منه. طول بالك هنيك. لا المشكلة ما في ابواب، كلها مسكرة. لا والله هذا مفتوح مثل المفروض. شو هاد؟ تيبي بلاي. انا فاضي للراديو. Please state your business clearly into the intercom. انا علاقة يسجل الدوام. Dr. Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. No voice match found. Voice match? What kind of sci-fi bullshit is this? نجيب له كارت منين؟ دخلت من هون ولا من هنيك؟ دخلت من هون، معناته نروح على الطرف هذاك لنشوف بلكي نلاقي كارت. ليش انت عم بتخبط لبكرة الصبح ان شاء الله تنشط. كل البواب مسكرة على حظي. انا دمي نشفان صار جسمي واقف، كل واحد كل شوي بيطلع واحد قدامي. واصوات غريبة عجيبة بسمع. هذا انا طلعت برا. ايش كلمة السر؟ رحنا طلقتين بالغلط، يا الله على الغلط. يلعن حظك انتي. اثبتي. وشوف بانه كتروا هدول من هون، فاذا الطريق صح. ايش بدي من الزرع انا؟ اكيد هذا بده يقوم هلق. مشان مو مشان شي، مشان بس اذا قمت ما تكون تفكر حالك يعني صاحي. طب هلا هون في عندي باب، نفس الباب هذاك، معناته ما استفدينا شي. هذا الباب وين ياخذني؟ هذا رجعني لبرا، لا غلط. اسمع، هذا الباب مسكر، هذا مسكر مسكر، معناته لازم نروح نجيب المفتاح كارت. معناته اطلع يا معلم، نحن دخلنا من هذاك الطرف، معناته نشوف من هالطرف. ايش هالغباء المفرط عندي انا، ليش نزلت؟ في صندوق هون كان برا، تذكرت. هي مفتاح. وين نحطه؟ لعن ابوه. خلاص كبعي. والله شكلها مهمة. طيب بيوز هي ديليت. مفتاح عام. وات؟ حلو. إنه سؤال يراودني الآن. إحنا عدنا. أيوة عرفت وين رجعت. أنا رجعت أرجع على الغرفة الصالة الأولى يلي أيوة هون. على ما بعتنا له صوت. بدنا الكرت. طول بالك يا حبيبي، هذا باب تسكر. بنروح نشوف غير مكان. طول بالك، معناته لازم نطلع فوق مرة ثانية. هلا جدير بالذكر انه ما ضل عنا ولا حدا بدنا ناخذه. ولا على اليمين ما في حدا، على اليسار ما في حدا. في وين قبل شوي كنت بتفوت، ايش في يقع؟ ايش بدي اسوي هدول؟ بدنا شغلة نستفيد منها. ها موقع تسييف حلو، nice. حلو، هاي الخريطة F1 F2. توني كلمة سر اخذت ال F3، ما استفدنا منها بشي بناتو. طب بالك هلا هذا الباب وين ياخذنا؟ هذا اتوقع مكان location جديد. كارت؟ لا مو الكارت. هون ايش مكتوب على الحيط؟ طول بالك هنا ايش مكتوب على الحيط؟ From بنستر. الله بالله عليكم انا جايب معي مفتاح ومتعذب مشان ها منيح اخذنا الكرت يا زلمة، مشان ملابس وما بعرف ايش. يعني انا ما بوصف لكم الشعور كما هو سيء وانا عم بلعب، بس ضابط اعصابي مشان الجيران، الدنيا ليل. ايش هاد؟ حسبي الله ونعم الوكيل. Jesus Christ. واو. He's crazy. هلا بانه لانه مفتاح خلينا نسيف ونروح نلاقي طريقة لنروح نجيب له microchrome لجيلي ونقوم جيلي ونوقف حاج بكرة بنكمل. بس يعني هلا وصلنا، يعني قضينا شوي من المهم، مشينا فيها مشي طيبة. شو كنا نروح يمين يسار والله نسيت. يمكن هون بس الخزينة ما عرفنا شي كنا تصير. What what the fuck شو هاد؟ طبعا اول ما نطلع من هون نشوف ايش في هون. نجرب ندخل عليه. شوف بعينك. باب هون. لقيته لشريط واخيرا. واخيرا تركبه على هي. تمام هلا بننزل لتحت. اما صار لي ساعة عم بفتلهم. ما عرفت اروح لهذاك الطرف لسه. قاعد بيه طاير لساته. طيب بنروح هلا بنشوف طالع جيلي. هلا بدنا نروح عند الدكتور نستخدم الصوت. هون اي هون. يلعن ابوك على ابوك. لواتك انا فاضي لك على لك الو بغل روح. لو بس يضرب طلقته بسرعة هذا المجنون السلاح. عبينا الدماية. شوف عد ما جبنا المفتاح روحي يعني بتطبي علي كمان. ايه وبعد فتحنا هون البوابة. ايش في؟ ايش بدي اخذ معي منه؟ ما في شي. لك مو هون، مو هون. هذا من ساعة فاتحة. All I wanted to know was what the documents were doing in your office in the first place. Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard. I'm the best biologist you'll ever meet, you bedpan changing. بالمشفى رصاص مشلف هون وهون، ايش هو؟ ميت؟ Tyrell, Bard's dead. يا He's been الله shot. كل ما نلاقي واحد نلاقيه ميت، ايش هو؟ Vaccine? I'm looking. Well, look harder. There's gotta be a computer, right? Ride and wait. بيطلع له بالكمبيوتر. كمبيوتر مين؟ وش بدك انت؟ وش ملاقي؟ يا عيني الباب مسكر لك كمان. هذا الكمبيوتر عم بيحكي form. والله شو بدي من الايميل؟ This is VRC Chief Nathaniel Bard, September 29, 11 p.m. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray, by making this recording and bringing the truth to light, that I can restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-virus. My employer, the Umbrella Corporation, ايوه engineered فهمنا this شيء. virus. فهمتوا شو عم بيحكي؟ And they إنه هو ordered طالع my شيء team اسمه to develop a vaccine, فيروس which we T. did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. But those sons of bitches at the board, يعني هو they want اللي to destroy it. عمل فيروس حتى They يحول don't البشر want the world to know what they've done. لهدول الكائنات. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. Now, I'm not a fool. I know they don't want me to. الله يسترنا. My God, Jill knew all along. And she trusted me anyway. Fuck! عن أم الكمبيوتر فتح لي الباب. Is it here? هاي الأوبرا اللي عم بيحكي عليها، المصل العلاج. Hang tight. وجيلي هلا تتحول لزومبي إذا ما لحقنا أعطيناها الأوبرا. ما بعرف كم ساعة بدها الموت. T, I got it. Good. I'm headed your way. Be careful. Careful. Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece. روح عنا لو مش ناطط لك أنا. لما صار لنا 3 ساعات عم ندور على البطيخة. قلت لي بآخر شي جيتني ما في معي دم أشربه. ما في. مثل المرة. ايش حركك انت؟ وين كان الطريق؟ انا نسيت. You're gonna be okay, Jill. ايوه هاي هي جيلي. اعطيها ابره. انقذنا جيلي. طلع الابره، ابره جحش. اعطيناها المصل لجيلي. طلع شلون صار يتحول جسمها. Come on. This shit better work. Tyrell, what the hell happened? Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. Oh, you sit tight. I got this. والله يا معلم انا ما خرج اطلع اكمل اكثر من هيك، انا بدي اسيف وحاج، وبكره باذن الله بنكمل الحلقه لانه حاج اكتفينا. اذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا like، ما عجبكم الفيديو لا تعملوا like، اعملوا dislike عشان خلاص اوقف السلسله لاني نشف دمي. يلا تصبحوا على خير، bye bye. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وادفع على خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.